ايه ده؟ هو ده وش؟ لا ده طبق دش حتى بص. ايه ده؟ هو ده برهم؟ لا دي جبنه. ايه ده؟ انت نفختيها؟ لا ده انا فستها. ايه ده؟ انت جايبه فطار؟ ده غدا. ايه ده؟ انت وقفت على الطبليه؟ لا ده انا واقف على العربيه. انت بتاكل دوريتوس؟ لا ده انا باكل شيتوس. ايه ده؟ انت بتفتح الكيس؟ لا ده انا بقفل الكيس. ايه ده؟ انت بتفتح الاهلي؟ لا ده انا بفتح الزمالك. انت بتاكل دوريتوس؟ لا ده انا باكل شيتوس. لا دي طعميه. هاتي الاحسن. عايز لحسن؟ عينيا. يا بنت العرف ده الله يعرفك. ما تاكليش الليليت عشان هتسوي سناني. مالكش دعوه. ماليش دعوه. ماشي. سنتي. عشان قلت لك ما تاكليش الجيلاتي بيسوي سنانك وانت ما تسمعيش الكلام. يلا يا جدعان اعملوا اشتراك للقناه. هات واحده بس. عايز واحده من عينيا. اتفضل. ايه يا عم يا رب ده الله يعرفك. ما تلعبش في مناخيرك. 3. مالكش دعوه. ولا حاضر. لا. هاتي واحده. عايز واحده؟ يا ايه القرف ده؟ ايه ده؟ انت اتشربتي؟ لا انا اتمرجحت. ايه ده؟ انت بتاكلي سندوتش؟ انا باكل لانشون من غير السندوتش. ما تلعبش في مناخيرك، مناخيرك هتكبر. مالكش دعوه. 1 2 3. مالكش دعوه. ولا هات حته بس. عايز حته من عينيا الاتنين. انت بنت اخويا. ايوه خد جنبك. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ هات حته بس. عايز حته؟ ساعته لحد. خد يا اسطى. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ هات واحده بس. عايز حته ولا حبه يا عم؟ عايز. خد يا اسطى. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ ايه ده؟ انت فتحته؟ لا انا كمرت. انت بص السندوتش ده. هات حبه ناقص. عايز حبه؟ ماشي. عايز حبه مكسرين. ايه يا عم القرف ده يا عم اللي عرفك؟ ما تجيب حته باتيه يا اسطى. عايز حته من عينيا الاتنين. تبقى جبنه كتير عادي. اي خدمه يا عم. يا عم القرف ده اللي عرفك؟